بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسول الكريم. اليوم غادي نوري لكم chambre نتاعي ركنه بركنه، بدلت لها الديكور. كيما راكم تعرفوا راني في الصالون، اللي على بالهم كيما نقولوا اللي معايا في القناة واللي معايا في الفيسبوك حلومه احلام كياتي راهم يعرفوا صالون تاعي ما فاندلي live في الفيسبوك. هاوليكم بنات صالون تاعي خفيف ظريف وبسيط. هاوليكم منا البنات، هذيك الباب منا نخرج لدار شيخي، وهذاك ال chambre نتاعي، ومنا toilette و douche. كيما راكم تشوفوا هذاك التفاح اللي في الصندوق. هاي لكم بنات، هنا تجي طاقة دايرة فيها الحوايج نتاوعي et voilà. ومنا يجي rideau هنايا كيما نقولوا طاقة تاني تطل على برا. وهاي لكم بنات ال salle marocaine تاعي ديتها في ال rose، شريت الواحدة 550 من البخاري. حنجاوبكم على كل الاسئلة نتاوعكم. هاي لكم بنات، بالنسبة للبنات السريرة شريتهم 3,900,000. OK، زوج سريرة ب3,900,000 مع هادو، مع طابلة نتاعهم، مع ثلاثة طوابل ومع طابلة كبيرة ومع زوج بناك. هاي لكم. اما بالنسبة للبنات هذا ال buffet ولا bibliothèque ولا واحد يقولو، شريتو 18.5، 1850. البنات بالنسبة من وين شريتهم؟ شريتهم من بليدة، في الفيسبوك صفحة تبيعهم، contactيتها ايا كيما نقولوا qualité نتاعهم تهبل وروعة روعة روعة. بالنسبة للبنات هذوك الكوادر هادم تاع الله ومحمد جبتهم لي يما في عيد ميلادي، كيما على بالكم جبتهم لي ماما في عيد ميلادي. بالنسبة للبنات هذم كوادر خدمتهم انا، الواحد ب50,000، هذا تاع هذه تاع قناتي. وهذا بنات الكادر الفوقاني جبتهولي أمولة عندها قناة زين وهمة. هاي لكم هنا البنات اعزكم الله كيما نقولوا هنايا تاع الاحذية. وبالنسبة اللي قالوا لي اعلى وعلامة كيش مفرشه زربيه، راهم عندي زوج زرابه كيما راكم تشوفوا هنا ومانيش مفرشه. نقول لكم علاش، لخاطر هذا صالون كيما نقولوا مانيش نقعد فيه ياسر، سما كيما على بالكم راهي سخانه. كي يجي الشتا بربي ان شاء الله نفرش الزاوره. وعندي les sandales تاعها هاي لكم منا، هاهم هذيك تاني في ال rose راني مغلفتها. وهنايا هذه لكم شريتها من جيجل تاني، هذه كي رحت نصيف في جيجل شريتها. وهذيك les photos تاع ال profil تاع فيسبوك تاعي احلام كياتي. وهذا love جبتها لي اكرام في عيد ميلادي، نقولها تحية كرومه، توحشتك ياسر، توحشتكم صحباتي، توحشت القراية، توحشت كل شيء. المهم بنات هاي لكم هذا اللي جابهولي بابا، شراه 180 ولا والله ما نكذب عليكم. وهذا جبته لي يما كيما نقولوا تاع تزيين باك ديكور، ماشي تاع هذا تاع تاي، نقولوا هذا تاع حليب مع الكيسان والطفاصه. بالنسبة للبنات هنا البيفي راح نوري لكم بالتفاصيل. OK، هنا البنات شوفوا واش راني حاطيه. هنا البنات دايرة اواني فخاريه لتحت، هاي لكم. هنا البنات دايرة الكيسان تواعي. شوفوا البنات هذا بنات شريتهم 550 كيما نقولوا تاع حليب 550 وتاع القهوة 500، لا 250 تاع حليب و250 تاع قهوة. هذه ليكم presse تاني في ال rose. هنا ليكم ترامس، لكم هنا البنات تاع التاي، البريق تاع التاي وفي دار شيخي خرجته لهم، تكسر لهم تاعهم، عطيتهم تاعي داروا فيه التاي. هذو بنات تاع التاي. OK، هنا البنات تاع القزاز تاع القازوز تاع ال jus. شوفوا مليح البنات. OK، والبنات او يرفد تاني من تحت تاني او راهو يرفد. هنا دايرة فيه ثاني حوايج. ها والبنات بالنسبة لهذا قولوا لي على كيم حطيته فوق السرير، ما عنديش بلاصة ونخاف لا يتكسر لي، لخاطر هذا تاعي تاع ال fiançailles نتاعي، خدمته في ال fiançailles، زوز كيسان وموس وشرافت وهذيك اللي تحامل pâtisserie تاع سرافت. نكملنا البنات من الصالون، دوكا نفوتو لل chambre. OK. بالنسبة للبنات اعزكم الله، هنا لكم كي تخرجوا من الصالون يقابلكم directement بال salle de bain، toilette و douche مع بعضهم. راني موريتهم لكم من قبل. هنا البنات ناشره الملابس الداخلية نتاعي، ننشرهم هنايا في الباب تاع الطواليت وتاع الدوش. هنا البنات يجيكم اعزكم الله la poubelle. هنا دايرة القش نتاعي تاع المسخ اللي لبسته وتوسخ وراح نغسله. OK البنات ما تقولوليش راكي، اني على بالي يجوني اسئلة القش ياسر على ما غسلتيش. اني كنت في دار بابا، هذا القش كامل سما كان من قبل، ورحت دار بابا بالصدفة، ماما مريضه رحت نطل عليها، راح لميتو الغدوه بربي ان شاء الله نغسلو. البنات هنا الفاليزات ما عنديش بلاصة وين نحطهم، كيما على بالكم انا ديت القش بزاف وراني بشوي بشوي نفرز حتى نكمل كل شيء. هنا هذا من بنات الفاليزات نتاوعي، هذم ثلاثة راهي واحدة لداخل، وجي كيما نقولوا هذوكا نسيتهم، هذوك الصغار المهم تاعهم نسيتهم. وهذه لكم بنات زربيه تاع نيلون. صافي هنا الدخلة تلقاو هنايا هكا ديكور خفيف ظريف، وهذا الباب اللي نخرج عليه لدار شيخي، وهذا باب تاع chambre تي. هنا لكم هذا التفاح حطيته هنا، وهذا اللي ما نستغناش عليهم الحوايج تاوعي تاع التنظيف امير. وهنا البنات اعزكم الله تاعي احذية. et voilà ندخلو دوكا لل chambre. بسم الله. بنات هنا بعد كيما ندخلو ال chambre تقابلكم هنايا table de nuit فيها كادر. بدلت الديكور كيما على بالكم، كون دايرة فيها دوكا تشوفوا الديكور تاع قبل، دوكا نحطه لكم تشوفوا الديكور تاع دوكا. بدلت خليته simple، درت فيه غير كادر لخاطر البنات كي ندير هنا ياسر بزاف، وكيما على بالكم تاعي تاع مرا، شوف مراية توسخ لي تعود مجغلغه، مالا درت هكا، درت napperon ودرت كادر. البنات هنا بالنسبة لهنا هاو الباب ليكم، هنا تقابلكم طاقة ثاني. البنات بالنسبة هاو لكم الباب كي تدخلوا directement تقابلكم طاقة، هنا دايرة فيها ديكور خفيف ظريف. هذا البنات الدب جابوه لي الزوج نتاعي، ما يبالكمش هكا صغير هو كبير vraiment كبير. هذا جابوه لي الزوج نتاعي كيما على بالكم في fiançailles تاعي. وهذا البنات جبته لي دلال بنت عمة الزوج نتاعي، دلال وعقبة، ونقول لهم ربي يحفظ لكم سوسو، ربي يحفظ لكم سمسومه ان شاء الله. سوسو راهي تجبد فيا حي عليا. المهم بنات انا دايرة ديكور خفيف بسيط، هاي لكم. هنا دايرة هذه يدير فيها زوج نتاعي الصرف نتاعو الدراهم نتاعو هكا، نحطهم هنا نقول له ما تحطهم ليش هكا وين ما كان، نحط له هذاك الصندوق يدير فيهم. التنظيم مليح البنات، نظموا رواحكم كي تكونوا عرايس جدد، كيما يقول لك ولدك على ما ربيتيه وراجلك على ما ولفتيه ولا على ما عودتيه. OK شوفوا بنات هنا دايرة vase، هادوم les vases فازات دايرة منا ومنا، واحدة بال coin من هنا دايرة مصحف. وهنا دايرة بنات الكيسان هذو من جاوني cadeau. هذا بنات جات الكاس هذا جبته لي ندى، نقولها تحية ندو في عيد ميلادي. هذا جبته لي انتصار، من لورا فيه les photos نتاعي كياتي احلام اسمي واللقب تاعي. وهذا الدبدوب جابه لي زوجي في عيد الحب. وهذا جبته لي فوفا الحفافه نتاعي، نقولها يعطيك الصحة. وهذا شرته لي يما، هذه نقولوا شمعة. روحوا دوكا هنا تقابلكم طابله صغيرة هكا، ساعات واحد يجيب ماكله ياكلها في chambre، ساعات كي تنفح له هكا. انا شوفي انا مش من النوعية ديك تاع نحب ناكل في chambre تي، لا نحب نخرج الكوزينة وناكل. mais ساعات كي نكون مريضه ولا des fois راجلي يجي تعبان من الخدمة قولي احلام جيبي لي عشايه ولا غدايا نجيبه له هنايا. OK فهمتوني زينات. دوكا البنات نروحوا كيما نقولوا نروحوا لل coiffeuse. ها دوكا البنات نروحوا لل coiffeuse تاعنا. ال coiffeuse تاعنا درتها simple بسيطة خفيفة ظريفة. هاي لكم البنات هنا تجي هذه جابها لي كيما على بالكم، صبروا نزومي لكم. هذه بنات جابها لي زوجي في عيد الحب، حامل كاين اللي حامل اكسسوارات، هذا حامل مكياج بزاف. انا قلت لكم bijouterie كنوريكم bijouterie الذهب نتاعي تخلطت لي ولا غير تخلطت لي هيا. المهم هذا بنات حامل المكياج بزاف، هاي ننصحكم به. شريته 100,000 solde في رود صولي العالية. شوفوا البنات كيفاش رافد لي المكياج، vraiment هايل. شوفوا هنا البنات. دايرة للذهب نتاعي، حاطيه شوشواتي، المهم حاطيه بزاف حوايج. هنا دايرة les vernis. هنا البنات هاوليكم الديكور خفيف ظريف، شوفوا. والبنات هنايا دبدوبي الكبير الباندا تاعي جابوا لي بابا في عيد ميلادي، نحب الدبوب الله غالب. هنا البنات هذا الكرسي نتاع هنا تاع ال coiffeuse، وهذا الدبدوب. وهنا البنات هذا ال cadeau درتو لي اموله زينو، همه عندها قناة تدخلوا عندها بسكريه تاني. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. هاي لكم بنات الغرفة نتاعي قبل ما نبدل لها الديكور ونفرش الفراش تاع السرير لونه موف كان في ال rose. هاي لكم قبل ما نبدل الديكور. كيما تعرفوني انا نموت على تبدال الديكور، نموت حاجة، نحب حاجة هكا spéciale. كل مرة كيما نقولوا كل ما ندير ال ménage نبدل الديكور، هكا نحس بتفاؤل، نحس بروح الروح رياضية، نحس بكل شيء. المهم بنات اللي سقسيتوني على الساعة هذه كومونديتها من واحد ال page في مسيله عندها عامين. الطفلة هذه بنات ما عادش معايا فيسبوك تالي نطاقيها لكم، تلقاوها partout في الفيسبوك، تلقاوها فيسبوك. وهذا لكم بنات الميكرو كان هنا، والقاش كيما تعرفوا ما كانش مطبق، يعني اكم شفتوا ستفتوا ودرت البساطات نتاواعي هذوك الفليزات الفوق ثاني راني نحيتهم وكل شيء. المهم هذا هو الديكور اللي كان قبل. اعطوني رايكم est-ce que الديكور اللي كان قبل ولا الديكور تاع دوكا احسن. المهم واش راح نقول لكم، ما تنساوليش حبوباتي j'aime، وروحوا عندي الانستغرام حلومه.com tv، فيسبوك احلام كياتي، راني ندير les stories تما. شوفوا البنات الديكور تاع الطاقة كيفاش كان وكيفاش رجعت ودرت له الدبوب الحمر كوشي، وشوفوا تاني ال coiffeuse كيفاه كانت وكيفاه رجعت. d'accord شوفوا، وراح تشوفوا معايا ديكورات بزاف، ديكورات بزاف بزاف. كل مرة نوريكم ديكور هكا هكا، ان شاء الله تستفادوا مني ونستفاد منكم. اللي عنده اي حاجة فيما يخص ال chambre كيفاش نحول، ولا اللي عنده اي ذوق ولا يحطه لي اسفل في التعليق، نحتاجو كل شيء. هاي لكم بنات. هنا البنات كانت الكله نتاعي كانت في ال rose، درتها في ال noir. هاي لكم. المهم حبوباتي نخليكم، ما تنساوليش bisous bisous كبيرة، نخليكم مشاهده ممتعة، والى اللقاء مع فيديوهات احسن واحسن. سلام.